من حوالي 20 سنة شركة نوكيا أصدرت واحد من أغرب الموبايلات في وقتها، وهو نوكيا N91. الموبايل ده كان جواه هارد ديسك حقيقي من تصنيع شركة توشيبا، سعته حوالي 4 جيجا بايت. في سنة 2005 كل ده كان شيء غير معتاد خالص، لأنك حرفيا كان معاك هارد ديسك زي اللي في الكمبيوتر بس جوه الموبايل. في الوقت ده كانت ذاكرة الفلاش غالية جدا، وساعتها كانت قليلة جدا، فنوكيا قررت تستخدم هارد ديسك عشان تحول الموبايل لمشغل موسيقى قوي. الموسيقى كانت بتحمل الأول على الرام اللي كانت ساعتها حوالي 64 ميجا بايت، والهارد ديسك ما كانش بيشتغل طول الوقت، كان بيشتغل بس لما الموبايل يحتاج يقرا بيانات زي وقت تشغيل الأغاني، وبعدها يرجع تاني لوضع السكون علشان يوفر طاقة. وبفضل الهارد ديسك ده الموبايل كان يقدر يخزن آلاف الأغاني، وفعليا كان بيشتغل كأنه مشغل موسيقي محمول كامل. طبعا عشان الهارد ما يتأثرش بالهزات أو الحركة، نوكيا زودت الموبايل بنظام حماية ضد الصدمات. النظام ده كان بيوقف حركة راس الهارد بسرعة لو حصلت حركة مفاجأة علشان يحميه من التلف. عشان كده نوكيا N91 كان واحد من أوائل الموبايلات في السوق اللي استخدمت هارد ديسك حقيقي داخل الموبايل، ووقتها كان يعتبر فكرة متقدمة جدا بالنسبة لعصره. لو حد فيكم كان بيمتلك التليفون ده وبيستخدمه يحكي لنا عن تجربته في الكومنتات. وأخيرا لو عجبك الفيديو اضغط لايك وشير، وتابعني وانتظر المزيد. شكرا.